Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et Inch'Allah, on va entamer la correction de la série numéro 9 concernant le langage XSLT. Double exercice. Dans cet exercice, on travaille sur un document XML, employé.xml, qui contient des informations sur des employés d'une entreprise comme indiqué ci-dessous. À partir du tableau ci-dessus, écrire le contenu de ce fichier. Bien, on va réaliser le fichier emp.xml, on a les informations à partir de notre tableau. Deuxième question. Donner le résultat de la transformation de ce document avec un fichier XSL. On va utiliser le CSS. On va installer un fichier XSL, on va un fichier de source, un fichier HTML, on va appliquer le design de CSS, mais afficher notre tableau. Troisième question. Trier les employés selon leur nom par ordre décroissant. Écrire le code employé.xml qui permet d'afficher le tableau suivant. Donc, on va dire un filtre. Cinquième question, en déduire le tableau suivant, c'est-à-dire obtenir un autre filtre en utilisant la balise XSL if. Donc, on a l'écriture alternative. Vas-y, on va essayer l'oxygène. On réalise le fichier. Donc, on va نحطيت لي فيشي ديالي واجدين كاملين هادو كاملين وهذا الاكزرسيس غنحاول نصاوبو بار دو فيرسون باش نفهموا الكود مزيان حيت عندنا لا بوكل هنايا داير هنايا حيت ملي كاين لا بوكل حنا عندنا دو تيب دو بروغراماسيون شفنا في الكود كاين الايتيراتيف وكاين الريكيرسيف دونك انا لا فاريونت 1 غندير لكم لا ريكيرسيفيتي فيها ولا فاريونت 2 غندير فيها لا ميثود ايتيراتيف سا مارش دونك هذا هو الاكزرسيس غنديرو بدو فاريونت وغتعطينا نفس الريزلت ولاحظوا معايا اش غيوقع غنمشيو سيدي الامبلوي دونك البرولوج ديالنا هو هذا مزيان ديما هو يكون هو لو بروميير درت هنا لا كوريسبوندونس مع الفيشي 1.xsl واللي هو هذا اللي خدام عليه وبطبيعه الحال خصنا دابا نكريو لا راسين ديالنا لا راسين ديالنا غنديرو مثلا سي لوف بي بي لونتربريز ديالنا هي لوف بي بي مزيان لا راسين قلنا في اكس ام ال خصها تكون اونيك هي من بعد غنديرو امبلوي هذا امبلوي غنديرو افيك اس سي اون كوليكسيون دي امبلوي وحنايا نديرو داك الساعه عندنا طيق بالنسبه في الطابلو امبلوي chaque employé عندنا chaque employé عنده واحد الانفورماسيون دايزه اون بارامتر اللي اون اتريبي ايغال دوبل كوتر لاحظتوا معايا في الطابلو لي ايدونتيفيكاتور كاين 1 2 3 4 اذا هنا غيدوزو كوم اتريبي اذا هذا عنده 1 2 3 4 هنا فالو 1 وغنديرو لي كاركتيريز دو شاك امبلوي اللي كاركتيريزي بار سون نون اي لو سيرفيس باش خدام inférieur service مزيان بيسك عندنا لو طابلو فيه 4 لين دونك هنايا 4 لين اذا عندنا 4 ديال لي زوكيرونس ديال الامبلوي اذا غنهز هاد الامبلوي وغنديرو كونترول سي وغنديرو اونطري كونترول في اونطري كونترول في اونطري كونترول دونك هذا ايدونتيفيكاتور 1 هذا سي لو دوزيام وهذا سي لو تروازيام وهذا سي لو كاتريام وغنشوفوا لو نون شكون هو لومبلوي الاول دونك بوز انفورماتيك غنمشي نديرو لو نون سي بوز au service informatique. Informatique. On le deuxième, Mouzon gestion. Mouzon gestion. Troisième employé. Indice beau raison. سببو الريزو وعندي لو كاتريام سي خولاني اندستري خولاني اندستري مزيان هذا هو الفيشي ديالنا الفيشي اكس ام ال مزيان اللي بيان فورمي بطبيعه الحال اون ريسبكتي داك لي بيغيغ ديال الفيشي اكس ام ال بلا خص ما تكونش لامبليكاسيون ديال لي باليس هادشي كتعرفوا ديروه داك لابليكاسيون اللي كيهمنا البرو كاين لا غاسين يونيك وبطبيعه الحال راه لي باليس سون ريسبكت دونك بالنسبه لنا الفيشي اكس ام ال اللي بيان فورمي بيان غنمشيو سيدي ديريكتومون الفيشي اكس ام دونك شنو عندنا هنا عندنا سيدي قلنا لو فيشي اكس اس ال تي حتى هو سي ان دوكيمون لي اكس ام ال اذا البرولوج سي اوبليغاتوار وقلنا لا غاسين ديالو هي السيل تشات خصها تكون اونيك هي الاول
C'est un compteur غيكون كاع حيت فيه هاد النيم سبيس وهاد النيم سبيس فيه كاع لي مو ريزيرفي دو لونغاج كاع لي مو ريزيرفي تيل كو هاد سيتي او اوتبوت هاد التمبليت كيتسموا دي مو ريزيرفي ديال لو لونغاج كلهم كاينين في هاد الفي اللي هو دبليو 1900 اكس اس ال ترانسفورم شي شفنا في الاول مزيان وقلنا هاد الانستركسيون كتسمى سي اون انستركسيون دو بريمير نيفو سي لا سول انستركسيون اللي كتكون افون هاد هاد لا ريغل دو ترانسفورماسيون برينسيبال هي اللي كنديرو بحال شي ديكلاراسيون ديال ديز انكلود قبل ما تدخل في لا فونكسيون برينسيبال كنا كنديروا دياز دياز اس تي دي اي او باش وتنتهي هذه هي الاولى تا ديكلاري وتقول له فوالا راه الفيشي الصوتي ديالي راه سي اتش تي ام ال ودير لي انا دونطاسيون بطبيعه الحال اورغانيزي ليا الا كان شي غوتور شاريوت شي حاجه باش يخوفني يرجع السطر دو فاسون اوتوماتيك مزيان هنا نديرو كومونتير هاد الانستركسيون هذه شنو كتسمى هذه بحال بتي فونكسيون برينسيبال مي دونك غنجي نديرو كومونتير هنا نديرو سلاش ايطوال ونقولوا هذيك سي اون ديفينيسيون ياك سلاش ديفينيسيون دو لا ريغل غنحاول ندير لكم اون ميم طون بحال ريفيزيون د الكور هنا ديفيزيون دو لا ريغل دو ترانسفورماسيون au principal هي كنا كنقولوا مين سي فونكسيون برينسيبال هاد لا ريغل كتسمى حتى هي لا ريغل برينسيبال نفس واحد معايا وكندير تيغي سي هي لا ريغل هي من هنا هذه هي لا ريغل سيتادير لي زابيل او ريغل كيكونوا على الانتيريور ديال لاكور ولي ديفينيسيون غيكونوا هنا بحال حنا مين كنديروا فويد مين لي زابيل فونكسيون كنا كنديروا فوست مين ولي ديفينيسيون كنديروا اون دو نفس بحال البروغراماسيون ستريكتوريس نفس الدار غير هنا كنقولوا لي ريغل دو ترانسفورماسيون او مين كنقولوا لي فونكسيون او بيان لي بروسيدور سا مارش دونك نمشيو لهنا غنديروا كومونتير واحد اخر هز هذا الكومونتير هو نيت كونترول سي وغندير بويسك هذه لا فاريانت غنبريسيزي بلي انا راه غنخدم دابا لا ريغل ولا ابيل ريكيرسيف نستعملوا لي زابيل ريكيرسيف ابيل récursif. Donc, j'ai appelé la fonction récursive. Une fonction récursive, c'est une fonction qui appelle elle-même. وكذلك la règle récursive ولا les appels récursifs انتم غتشوفوا معايا ملي غندير هاد لا باليز ديال لابيل ريكيرسيف سيتادير بلا راه غتوقع لابليكاسيون دو لا ميم ريغل دو فاسون ريكيرسيف نفس الطريقه كي كنستعملوا حنا في لي فونكسيون ريكيرسيف شنو كنديروا شنو هي لا باليز شنو هي لا باليز ديال الريكيرسيفيتي هي اكس اس ال c'est un préfixe sur XSL وغنديروا apply هذا حيت نابيل غدير apply هاي apply template الا درتي apply template sans attribut ما استعملناش l'attribut select هنا شنو كتقول له كتهضر مع لو بروسيسور XSL كيمشي كيدير لا ريشيرش كيبدا من لاغاسين وكيبقى يمشي هاد لاغاسين اوف بي بي تي كيقول اسكي اون ريغل هنا مديفينيه سي وي كي ابليكي لا ريغل سينو كيمشي يقلب اسكي شي تكست اللي كيكون هنايا باش يمشي يغوكوبي في الفيشي تصورتي وكيبقى هابط ملي كيلقى شاكا كيمشي للامبلوي وغيبقى يتسارع على لينو كاملين حتى لي فو وغيدير لا كونكاتيناسيون كاع داكشي اللي عندك تكستويال ويافيشي لك في الفيشي تصورتي هذه الا كانت الا كنتي غتستعمل ابلي تمبليت سون اتريبي ولكن لاحظ معايا ملي كدير هاد سونتر اتريبي راه الي اوبيجي بدا من لاغاسين وكيدير لا ريشيرش خاصو تصور معايا الا عندك شي فيشي اكس ام ال فيه 1 مليون دو لين وخاصو يتسارع على داك 1 مليون دو لين كامل سي ترو دونك شنو هي دو فاسون بروفيسيون هي تجي لهنا ودير لاتريبي غتعطيه الروبير غتقول له سيليكت ما عليك غتمشي ليا سيدي انا دير لي سيليكت امبلوي غندير هنا غندير لو شيمان دو لوكاليزاسيون اللي هو ريلاتيف امبلوي نديرو اونطري ça marche donc puisque la balise appelée template c'est un compteur دينا هنا بما راه il contient quelque chose هنا هو لو تري قلنا لو تري كيكون جوست ابري هاد لا باليز ابلي تمبليت اذا هنا غنديروا لو اكس اس ال دو بوين سورت مي فوا كندير سورت خصك تبريسيزي غيتري سولون كيل شون غتقول له سيليكت سولون لو نون عطيه لو نون تما ديس لو وغدير طابيلاسيون وغتقول له لوردر ديال لو تري اوردر كاين كرواسون كاين ديكرواسون هذه هي ديكرواسون اللي بغيتي هما قالوا لنا ديكرواسون غنديروا ديكرواسون سلاش سيبر هادشي اللي كاين هنا وبويسك عندنا حنا لو فيشي ما تنساوش عندنا لو فيشي ديالنا حنا شنو فيه عندنا لو فيشي ديالنا سي ان فيشي اتش تي ام ال دو سورس اذا هنا ما نساوش واخا لابيل ريكيرسيف غنجيو هنا غنقولوا فوالا فورمات غنكرييو سيدي حنا لو فيشي ديالنا اتش تي ام ال اذا اتش تي ام ال اتش تي ام ال اونطري
هادشي كله غيكون في وسط الHTML. كونترول اكس وغنجيو هنا كونترول في. وشنو عندنا في وسط الHTML؟ عندنا دو باليس، عندنا لا باليس هيد اونطري، وعندنا اون اوت باليس سميتها بادي انفيريور بادي. وهاد لا ستركتور بادي هادي غتكون في وسط البادي. دونك البادي ديالنا غيكون كونترول اكس من هنا حتى لهنا. هادشي غيكون في لوكور ديال لوكور ديال لاباج ويب. مزيان. الهيد اللي كيكون فيه دو باليس سبيسيال غنديرو سي لا باليس تايتل نديرو لو تيتر دو لاباج. دونك هنا نديرو غير شي تيتر دو لاباج ويب. كتكون في لابار دو تيتر. وما نساوش بليس كنخدمو السي اس اس نديروها ديريكتومون دابا نيت انفيريور لينك ونديرو لاسوسياسيون مع الفيشي ديال عقلتو على هذيك الشيء درناه في الHTML. نديرو غيل لا تريبي غيل زعما غولاسيون غيل ايغال دوبل كوت نديرو ستايل شيت كومبيلاسيون غيعطيني هاشريف وغنديرو نون فيشي ديالنا. نون فيشي ديالنا السي اس اس سي اون بوان سي اس اس. خدمنا بالادريس ريلاتيف بويسك لي دو كاع لي فيشي اللي عندنا هنا كلهم كاينين في لو ميم ريبيرطوار. اذا غنخدمو غير لي زادريس ريلاتيف. دونك هذا الهيد. ندوزو البودي نقدر نديرو هنا شي حاجه. معليش غنمشيو ديريكتومون للمسائل ديالنا. حنا عندنا غير طابلو درنا هنايا ابليكاسيون دو لا ريغل درنا مسائل. غنمشيو اين فوا درت لابيل خصني نمشي ندير لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون فين كتكون؟ لان هذا هي لا ريغل برينسيبال من هنا حتى لهنا. اذا خصني نخرج بهاد لابارتي وهنا فين غنديفيني. اذا نهز هاد الكومونتير كونترول سي ونجيو هنا كونترول في. الا كانت هذه لابيل هذه اش غتكون؟ سي ديفينيسيون دو لا ريغل دو ترانسفورماسيون. في كونسيرنون لو نو امبلوي بطبيعه الحال. انا بغيت تزيدها هنا زيدها باش كتعرف راسك فين خدام امبلوي. انا دابا خدام على لو نو امبلوي سيدير غيمشي يخدم دابا غير غيبدا بالامبلوي ويدوز الامبلوي 2 وعاد الامبلوي 3 وعاد يدوز الامبلوي 4 كيريسبكتي هاد لوط تا هو في لا ريكورسيفيتي ديالو. مزيان. دونك نقصنا عليه ما بداش دابا. لاحظتي قبيله كنبدا من هنا سي ترو. دونك درنا له حنا سيليكت. درنا السيليكت في لا ديفينيسيون واش غنقولوا له اكس اس ال دو بوين ونقول له تومبليت ودير اسباس ودير ماتش. ملي كتكون لا ديفينيسيون كنديرو ماتش ونقولوا له امبلوي. حنا كتبناها تما امبلوي. وندخل في وسط لوكور ديالها وهنا فين غادي نشوفوا الانستركسيون اللي هي ريبيتيتيف حيت هنايا عندي لا ريبيتيسيون. دونك لا ريبيتيسيون شنو هو؟ ديال لا لين. وهنا قبل ما نبداو بلا لين شنو خصنا نمشي ندير؟ فين هو؟ هنايا خصنا نديكلاريو الطابلو ديالنا. الطابلو ديالنا شنو فيه؟ تيبل. هنايا ريكورسيفيتي. مزيان. تيبل هنايا مور هذه خصنا نديكلاري واحد لا باليس تيبل ونهزو هاد لا طابل كلشي هادشي غيكون فيه كونترول اكس فين قبل تساليه قبل البودي كونترول في. وشنو هي لا تريبي؟ عندنا ما تنساوش خصنا نمشيو اولا نغياليزيو هاد لونطيت بيض نيميرو امبلوي نون سيرفيس. هذا كيتسمى لونطيت ديال الطابلو زعما التيبل هيد. دونك شي هي الاولى نديروها تيبل هيد هنا تحت من التيبل. لا بالي سميتها اولا سيتي لين تريو وفي وسط تريو عندي عاد لا باليس كتسمى تي هاش زعما التيبل هيد لونطيت. الاول شنو فيه؟ فيه نيميرو امبلوي. شحال عندي مسيلين؟ عندي 3. دونك غندير كونترول سي كونترول في. دونك عندي دوزيام سيلين فيها لو نون. عندي السيرفيس. دونك هاد الانستركسيون ني با ريبيتيتيف كتكون اون دهور حيت تو سكي ريبيتيتيف غادي يكون هنا. هادي ني با ريبيتيتيف غنديرنا اون دهور من لا بوكل. اذا هادشي اللي غيتبوكل هنايا. اذا شنو هي لا لين ديالنا؟ هي تي ار لا لين اللي فيها لا سيلول تي دي. دونك سي تي دي. والتي دي شنو فيها؟ شاك تي دي غنديرو ليكستراكسيون ديال لو نون او البرينون. بطبيعه الحال ما تنساوش لا فالور ديال الايد. اذا 3
اذا تيلي اش غيكون فيه غنبداو بالاي دي هو ليكستراكسيون ديال لا فالور ديال ليدونتيفيكاتور دونك غنديروا هنا غنخدموا بالميكانيزم بول بمعنى غندير انفيريور XSL 2 points value off وغنقول له انايا نقول له لو كورون امبلوي الي هو بوين ونقول له باش يعطيني لا فالور ديال لاتريبي نديرو اروباسك ولا لو نون ديال لاتريبي سي غنهبطو هاد تي ار لتحت وكذلك هنا باش نديرو شاك سيلي بوحدو ونهزو كوبي كولي هادشي اللي قلت على لا فالور ديال لاتريبي اي كونترول سي de même pour le nom et de même pour le service. CTRL V et CTRL V. إذا هنايا غنطلبو le nom. هذا البوان كتعني سي لو نو كورون. لو نو كورون دونك هاد البوان كنقصدو به هو هاد الامبلوي. لو نو كورون. لو ديرني سي سيرفيس. Ça marche. هادشي اللي كاين. دونك لاحظتو معايا جي بريباري المسائل التايبل ديالي درنا لونتيت ها هو درت لابيل ودرت لا ديفينيسيون دو لا ريغل سالينا هادشي مزيان جو سوغارد الفيشي ديالي وغنفيريفي هنا عندي الفيشي الاول سميتو اون بوين اكس مزيان دوزيام فيشي فاش خدام سي اون فاريونت مزيان سوغاردي مزيان لا الفيشي السورسي هو اون بوين اتش تي ام ال حنا غنشوفوه هادشي اللي كاين غنمشي نديرو الفلاش هنا نديرو ليكزيكسيون هو عطاني الريزلت هنا ولكن خصنا نشوفو الطابلو بمعنى جو فيرم هادشي وما نمشيش نمشيو للسي اس اس باش نديرو لونكادرمون ديال الطابلو دونك شنو ندير تيبل فيرغيل تي هاش فيرغيل تي دي هادو كلهم غنديرو لهم البوردير بوردر كوا 2.1 بي اكس سوليد كوا نديرو بلاك بوين دونك شنو درنا لي بوردير على لي باليس تيبل والتي هاش والتي دي اذا حنا التيبل خصنا نحيدو له داك البوردير باش ما يكونش عندي ديبليك دونك غنمشي لا باليس تيبل ولا بروبريتي اللي كتسيبريمي البوردير على التيبل سميتها بوردر كولابس نديرو بوردر تيغي 6 كولابس دو بوين لا فالور حتى هي نفس 100 سي كولابس شفناه في ليزيكزيرسيس ديال الهاش تي ام مزيان كونترول اس نبداو هادشي حنا نبقاو نمشيو ايطاب بار ايطاب اون اكزيكيوت ها الفيشي ديالي وعطى ديجا افيش هو ديريكتومون فاش كيخدم هنا راه كيمشي كيافيش درت ليكزيكسيون مشى مباشره عطاني الفيشي غير هنا ملي كنمشيو هنا كيعطيك هي المو شنو بقى لينا الديزاين ما كاينش سي اس اس خصنا نكولوريو مسائل هادشي فين شفناهم في لي بسيدو كلاس الا لقيتو عاقلين في السي اس اس لي بسيدو كلاس شنو كنجيو ندير نقول له فوالا تي ار 2 بوين لا بروبرتي شنو اسمها هي فعطا الكونيشن ان تي هاش تايب هي الا كان البارامتر دوزين الا كانت دوزين الا كان لانين بير وكنقول له هنا سوبيريور شنو بغيت كاع لي فيس كي سون ديريكت ديال تي دي دونك هنا غيسيليكسيوني تو لي سيلول كي سون فيس ديريكت دو لا لين كلهم غيابليكي ليهم واحد لاريير بلون باك جراند دو بوين نديرو مثلا البينك نسدو هذا كلوز مزيان بينك وغنهزو نفس لو مورسو دو كود كونترول سي الا كان دوزين دابا غنقولو ليه كان امبير كونترول في يسوفي دو شونجي دوزين بار دوزين بلس لو سامبل دونك هادي الا كانت لانين بيغي كولورينا هنا سينو غنديرو هنايا سي لا كولور اللي مثلا كونترول اس دابا غنمشيو غن اكزيكيتيو عطانا هنا الطابلو ولكن غنمشيو للفيشي ديالنا ونديرو غير اكتواليزي غيعطينا المسائل ديالنا في الرياضيات دونك هادي هي لو ريزولطا اللي طالبين منا تا مزيان نكملو ليكزيرسيس ديالنا دونك الدوزيام كيسيون مشات تمام داك تري درنا لو تري هنايا بقاتنا كاتريم كيسيون اكريغ لو كود امبلوي بوين اكس كي بيرمي دافيشي لو طابلو دونك حنا دابا غنفلتري شنو بغينا نافيشي طابلو جيست لي زومبلويي اللي خدامين في السيرفيس دو ريزو د لانفورماتيك هادشي شفناه في الاكسبات دونك الاكسبات كاين دو تكنيك سواء تخدم الاكسبات سواء تخدم السكريبتور التيرناتيف في اللونغاج اكس اس ال حنا نديرو دي فيرسيون ندوزو دابا نشوفو اون تيزون اكسبات فين غنمشيو لسيدي في سيليكت غنقول له هنايا كروشي حيت لي بريديكا قلتو كنا كنديرو بريديكا نقولو لو نو كورون سي بوين سلاش وغنقول له شنو بغينا السيرفيس اذا السيرفيس
égale اللي خدام في l'informatique informatique on dit espace opérateur logique c'est or c'est ou un O on dit le point slash le nom courant c'est واللي خدامين في service الريزو service égale الريزو سيرفيس الريزو مزيان هذه هي دونك ما كاينش مشكل هنا كاين شي مشكل في السنتاكس مازال خصنا الكروشي ما سديناش فين نسدو الكروشي مور كود قبل دور كود اسباس خصنا نسدو الكروشي عقلت على اكس بات هذا كتسمى سي ان شومان دو لوكاليزاسيون اللي هو ريلاتيف لاكس بار ديفو سي تشايلد هنا عندنا الريزلتا وهذا سي ان بريديكا اللي هو بورني اونت كروشي او غرونت كروشي فيرمات شي شفنا في الاكس بات لو شابيتر بريسيدون كونترول اس هادشي اللي كاين تصور معايا غير هادي غادي لك الفلتر مباشره حيت غيعطينا جيست هادي او هي لي زومبلوي اللي خدامين في الانفورماتيك او اللي خدامين في الريف درنا ليكزيكسيون غنمشيو نديرو اكتواليزي ما عطاناش علاش امبلوي او سيرفيس بوان نمشيو هنايا هذا مسوغاردي مزيان درنا ليكزيكسيون ها هو هنا عطا مزيان نسينا ما درناش ليكزيكسيون داكشي علاش اون اكزيكيت هو عطانا جيست اللي خدامين في الريزو في لافورماتيك مزيان دابا غنمشيو لا فيرسيون الاخرى شنو عندنا لا فيرسيون اللي غنخدموا فيها هذا غنمشيو نشوفوا لا ميثود اللي قلنا ايتيراتيف سيتيدير غنكوبيو هذا البروغرام هو نيت كامل ولكن غنخدموا لا ميثود اللي هي ايتيراتيف كوبي غنمشي لدوزيام فاريونت كونترول في مزيان دونك هذا مبقيناش محتاجينو بويسك غنديروها خليها حتى التالي ونزيدوها ماشي مشكل دونك هنا غنحيدو لا ميثود دونك هذه ما غنحتاجوش هذه ديفينيسيون ديال لا داعي جو سيبريم هادشي غنخليو غير الطابلو نخليو الكومونتير باش نكتبوا الكومونتير دابا غتولي لا ابيل كوا سي با ان ابيل مي غنديرو هنايا سي ميثود ما كاينش ابيل مي ميثود نستعملو لا ميثود ايتيراتيف ملي كنقولو ايتيري هي ريبيتي فين كاينه لا ريبيت ايتيراتيف هنا غنستعملو لا بوكل هادشي لونطيت غيبقى هو ما كاين حتى مشكل هيس تمبليت الهيد هذا الفيشي لابيل هذا لونطيت تيبل مزيان وغنجي لها دونك شنو هي لا باليس كونسيرني هي اكس اس ال دو بوين سميتها فور ايتش كيجير لا بوكل هي فور ايتش هاد فور ايتش بويسك سي ان كونتور غنديرو بحال هكا وقلنا هنايا فور ايتش كوا غنقولو لي زومبلوي ديالو امبلوي اون فوا قلت له فور ايتش امبلوي بطبيعه الحال شنو قلنا هنايا مباشره غتكون لا ستركتور ديال السورس اكس اس ال دو بوين سورس بور فير لو تري اسباس وغتقول له سيليكت سولون لور نوم غادير اسباس وتعطيه اوردر ودابا نحاولوا نديرو اسندين نبدلو شي شويه هادي سي اون باليس دو تيب مزيان اون فوا كنديرو لو تري كنبقاو هنا في نفس لا لين اش كدير اوردر دونك هنا لاحظتوا معايا ما كاينش هنا ما غنديروش لي زابيل لي ريغل دو ترانسفورماسيون غنخدمو ديريكتومون فوسط لا ريغل برينسيبال بحال قلتي انت خدام فوسط لا فونكسيون مين غنخدمو غير لداخل هنا فوسط دونك هذه هي لا ميثود ايتيرات كتبان ما كاين حتى شي ابيل ديال نيمبورط كيل عندنا اون سول ريغل اللي هي برينسيبال غنخدمو فوسط اذا هنا دونك لونتيت هو عندي دونك هنايا بويسك هادي لا بوكل غنديرو غير لا لين ريبيتيتيف اذا تي ار وقلنا فوسط تي ار كاين تي دي والتي دي شنو عندنا فوسط تي دي غنديرو ليكستراكسيون اكس اس ال دو بوين فاليو اوف وكيما قلنا هنايا لو لو كورون سي بوين سلاش كوا اروباس غناخدو لي زاتريبي انصار اي دي وعند تي ار غنديرو لها كونطري هنا وهنا غنديرو اونطري باش داك الساعه نديرو غير لي كوبي كولي عندي هادي غنسيري كونترول سي داكشي اللي قلنا على لا فالور ديال لاتريبي دو ميم pour le nom et pour le service. Donc, غنجيو هنا بغينا غير le nom وبغينا service. ça marche هادشي اللي كاين كونترول اس. دونك بويس صابنا الفيشي ديالنا هنايا دونك شنو خصنا نمشيو عند فاريونت 2 دونك نمشي لهنا ونسيليكسيونيو الفاريونت
كونترول اس وعندي لو اكس ام ال كيبقى هو اون اكزيكيوت وخصو يعطينا ميم ريزلتا. لاحظوا معايا غيعطيني الطابلو ميم ريزلتا. غنمشي ويعطيني الطابلو كومبلي. دابا غنمشيو للديرني كيسيون اللي عندنا في لي لونسي. شنو قال لك؟ عاوتاني قال لك اون ديدويغ لو طابلو اون ديدويغ لو طابلو سويب اللي فيه غير هاد غنديرو فيه التيست ديالنا اف. دونك فين غنمشيو؟ الا بغينا نخليو هذاك ونكارديوه وندوزو لوبسيون اللي هي بيس. غادي نهزو هادشي كامل باش يبقى عندنا منقيسوش. هذا سي الريزلتا ديال كونترول سي وغنديو لهنايا كونترول في وغنجيو نشونجيو ناخدو البيس ديالنا هنا وغنمشيو نديرو الفلتر. وبلا درنا الفلتر خدمنا بالاكس بات. دابا ما نخدموش الاكس بات. شنو غنخدمو دابا؟ غنخدمو داك لا باليس اكس اس ال اف. فين كنجي نديرها؟ في وسط لا بوكل. اذا فين كاينه لا بوكل الانستركسيون ريبيتيتيف هي غندخل لا بوكل وغندير اكس اس ال دو بوين اف طابيلاسيون. عطاك هنا غندير تيست. شنو قال لك اسيدي؟ رجع لي نونس. شنو بغا اللي خدام في سيرفيس انفورماتيك غندير نو كورون هو البوين سلاش ونقول له سيرفيس ايغال كود انفورماتيك. وهاد ديز اي فين خصها تكون؟ هادي كونترول اكس خصها تكون قبل ما تسد لا بوكل. فوالا بحال خدام في بروغراماسيون ستركتوري. شتي؟ دونك عندي شي مشكل هنايا في كود. شتي؟ هنايا سي با دو كود ان سول كود. هنايا هادي سي كود ديال هادي ولكن ما تنساش كود ديال لا كونديسيون. هادي كونترول اس وغنمشي ندير ليكزيكيسيون. دونك عندي الفيشي اكس ام ال درنا بيس فيشي اون اكزيكيوت. هو عطاني واحد كوريكت. جو فير نمشيو سيدي اكسيوريزي. هنا غيعطينا غير اللي خدام في لافورماتيك. هادشي كنظن لي نونسي ديالنا هادشي حنا جاوبنا على جميع الاسئله اللي كاين. هادشي اللي كاين في هاد ليكزيرسيس. ان شاء الله بالنسبه ليكزيرسيس الجاي ليكزيرسيس 2 انا نحاول ندير لكم شويه لي نونسي ديالو باش تبريباريو. دونك سالينا هاد ليكزيرسيس. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. اي اون فوا